السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنشارك معكم واحد الضريس كيجي زوين، كنخدموه بالالوان، كيمشي لنا مع جميع الموديلات. هنا كناخذوا الغريزة الاولى والثانية وكنرجع فيها وكنحاول نرجع باش كنكون واحد السنينه ديال الهرم. هذه الغرزه الثانية، الثالثة في الثوب، الثالثة في الثوب. كنرجع لهاد الخويط ديال الزيادة. هانتوما شوفوا هاد الخويط هذا كنضيفوا ليه واحد الغرزه وحنا طالعين. واحد الغريزة وحنا طالعين كنرجعوا ناخذوا هاد السنينه الثانية في الطلعة. دابا ولا عندنا الهرم ديال جوج، هرم ديال جوج كيمشي على حساب العدد اللي كاين في الهرم، يعني الاسم ديالو على حساب العدد اللي فيه. هنا هذا هو الهرم ديال جوج، ها هو جوج. هنا كنرجع ناخذ هاد الخويط هذا ديال الزيادة، ناخذ غريزة في الطلعة، وهذه الثانية في الطلعة، وهذه الثالثة في الطلعة. هنا غنرجع فيهم وغنتكون عندي هرم ديال ثلاثة، ها هو جوج في الطلعة، انا راجعه ماشي في الطلعة، وهذه هي ثلاثة. وكناخذوا دقه في الثوب. كنرجع ناخذ غريزة ديال الزيادة في الطلعة واحد، وهذه هي جوج، ثلاثة، وهنا أربعة. دابا تكون عندي هرم ديال ربعة. نكونوا راجعين كنلويو الخيط، نديرو دائرة في العكس، من نكونوا طالعين كنديروها في الجهة اليمين. يعني غير الناس اللي كيكونوا باقيين اول مرة يخدموا الهرم. هنا ولا عندي الهرم ديال ربعة، كناخدو دقه في الثوب، ها هو. كناخد الغريزة الاولى واحد، هنا جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. الحرير كيمكن لكم تخدموا اي، يعني على شعره، على جوج، على ثلاثة، على أربعة. بحالي انا كنخدم، يعني كنخدم غير ليا انا، ما نحتاجش انني نقص الشعرات، وكيبقى كل واحد والذوق ديالو. أربعة، هذه هي خمسة. هذا الهرم ديال خمسة كيف ما كتشوفوا. هنا هرم ديال خمسة. هنا غادي نزيد باش نكبرو، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وهذه ستة. هنا ولا عندي الهرم ديال ستة. على حساب اللي بغى الهرم يكون كبير، على حساب الدريس اللي عجبو الدرس يكون كبير كنخدمو بالهرم ديال ستة. بغيتو على حساب، يعني الا كانت الخدمة رقيقه وبغيتو ديروا الدريس غير صغير، راه كيبقى الاختيار ديالكم، هرم ديال جوج، ديال ثلاثة، ديال ربعة، وانتم غاديين طالعين. يعني كاين اللي كيخدم حتى الهرم ديال 10 باش كيجي باين وكبير على حساب الناس وعلى حساب الذوق ديالهم. هنا من بعد ما طلعت الهرم ديال 6 خدمت، هانتوما شوفوا ها هما واحد، جوج، ثلاثة، خدمت ثلاثة ديال الغرزات من الفوق، وجيت هنا في الوسط، في الوسط ديال الهرم غنغلف هاد ثلاثة الغرز اللي باقين عندي، نغلف ثلاثة اللي باقين عندي. كيف ما قلت لكم الهرم ديال 6 خدمت ثلاثة من الفوق، وجيت كنغلف هاد ثلاثة الغرز اللي عندي بثلاثة ديال التغليفات. نجي لهاد الغرزه الاخيرة اللي بقات عندي في الهرم وناخذ غريزة وندير دقه في الثوب. هانتوما شوفوا، يعني الهرم مغلف النص ديالو، ما غلفتش الهرم كامل، غلفت النص ديالو، يعني ثلاثة ديال الغرز في الاول. شفتوا شحال من دقه كاينه في الثوب؟ كاينين 8 ديال الدقات في الثوب. هنا كناخذ غريزة واحدة اخرى وكنرجع كنبدا من جديد. دابا غنبدا من جديد باش نخدم هرم اخر. ديال 6. هكا حتى كنكمل الكمام او لا القب او لا اي حاجة بنخدمها بهاد الضريس بهاد الطريقة هذه، عاد نرجع معاكم. هنا من بعد ما كملت جوج ولا ثلاثة اللي غادي نصور لكم. هنا غناخذ لون مغاير، ناخذ الاولى الغريزة الاولى في الطلعة ديال الهرم، ها هي اللي تبت فيها الخيط، ونجيت لهذا الوسط هذا وغادي نبدا نغلف الجهة الثانية. ها هي التغليفه الاولى واحد في نفس الغرزه اللي في الوسط، نحاولوا نجرب باش كتكون عندنا واحد التقيبه في الوسط وكتجي. انتم شوفوا هنا كنلوي جوج الغرزات باش كنكون واحد السنينه، ها هي نرجع فيها. ها السنينه الاولى، ها هي السنينه الاولى في الفوق. انا نعاود معاكم ان شاء الله يكون واضح. كنجي هنايا كندير الخيط على اليمين باش كنغلف، ها هو غلفت، وكنرجع كناخذ هاد السنينه اللي هاد الغريزة اللي كتكون قبل، وكنلوي الخيط جوج المرات باش كنكون سنينه. حاولوا تكرفوا الخيط. ها هي السنينه الثانية، شفتوها كيف كتجي واضحة. ناخذ هاد الغريزة هادي ونرجع نغلف هاد السنينه، ها هي هادي الثانية. كنتمنى اللون يكون واضح، ما عندي اللون الاحمر مع البرتقالي. هنا كنغلف التغليفه الثالثة ثلاثة، كنرجع لهاد الخويط هذا وكنلوي جوج اللويات على الابره، كنكرف وكنرجع نغلف في الغريزة اللي قبل. ها هو دابا ولاو عندي هنا ثلاثة ديال السنينات كيف ما كتشوفوا. هنا عندي ثلاثة، نحاولوا نهبطوهم لتحت. ها هما ثلاثة. هنا كنحسب الفوق، كنحسب ثلاثة، يعني خصني يكونوا عندي ثلاثة. انا غلفت غير ثلاثة الغريزات، خليت ثلاثة على حساب الهرم عندي ديال 6. وهنا كنخدم سنينات عاديين، ها السنينه الاولى ونجي الغرزه الثانية وها السنينه الثانية. دابا ولاو عندي السنينات 5 ديال السنينات. ها هي هذه رقم 5، ثلاثة اللي مغلفين وهادو جوج، وهذه الثالثة اللي الفوق هي اللي كتجي في الراس ديال الهرم، هي السنينه رقم 6. حاولوا نكرفوا وكنرجع. دابا كنخدم هاد السنينات هادو كنخدمهم عادي، غير جهة وحده اللي كنغلفوا فيها النص ديال الهرم. كنخدم الغريزة في الهبطه، كنخدم هاد السنينه وكنعاود نرجع فيها، ونحاولوا اننا نكرفوا. نرجع لهاد السنينه، يعني كيكون عندي 5 من هاد الجهة و5 من هاد الجهة ووحده في الوسط، حتى كيوليو عندي 6 ديال السنينات على حساب الهرم عندي ديال 6. خدمنا الهرم ديال 4 راه كيكونوا عندنا 4 ديال السنينات، ديال 5 كيكونوا عندنا 5 ديال السنينات. هكا كنحسبوا 1 2 3 4 5، هذه 6، وهنا عندي غير 4، باقيين عندي خصني نخدم جوج ديال السنينات. اصلا كيكونوا باينين عندكم العيون ديال الهرم، يعني ما تحتاجوا كاع تحسبوا، راه باينين العيونات ديال الهرم. هانتوما كنرجع، هذه رقم 5، خاصني وحده، ها هي. كنلوي على الخيط على الابره جوج المرات باش كنكونوا هذيك السنينه، وكنرجع. دابا هنا كملت الهرم، هذا الهرم دابا العيون ديالو كاملين. كنجي هنا في الوسط، ها هي واحد الغريزة، ونجي لهاد الثانية، وهنا كنبدا من جديد. ها نتوما كنشد، شوفوا نفس الطريقة غنعاودها هنا بنفس اللون، يعني كل هرم عندي جوج يعني الهرم الاول والثاني كنديرهم بلون، وكنبدل اللون. الا بغيتو تبدلوا اللون وكانوا عندكم الوان وحدين اخرين باش خادمين الزواقه، كان عندكم نفس اللون صافي راه كتغلفوا بهذا اللون البرتقالي مثلا، كتغلفوا به هاد الدريسات كاملين في الكمام حتى كتكملوا. كنتمنى الصورة تكون واضحة. انا غنوريكم الكمام الاخر اللي سبق لي خدمته ودخلت فيه الوان مختلفة. انتم غنوريه لكم ان شاء الله. هنايا كيف ما كتشوفوا هنا خدمت بالالوان اللي عندي في القفطان. ها هو جوج دريسات باللون البرتقالي، جوج باللون ال rosé، وجوج باللون الاسود، او اي لون بغيتو نتوما، كيبقى الاختيار ديالكم. كنتمنى هاد الدريس ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتشتركوا في القناه، الناس اللي باقيين ما مشتركينش في القناه، وشكرا على المتابعه.